سلام طعنا هابلنا كميل لهم كبراتن كبرانن ازي رارا ميديا ايوم تفتاوي ميدياهم رارا زينان تنتانن وشتعدن وطعن بستفلي قرصن تحستون جمير اللهم لمد مكتتالكمون دقفاتكمون اي فلينا نبل رارا ميديا طبابي مرح اب كتما اكسوم ككايد زقني اخيبا ماخلاي كوميتي هوحات تمالم ماسيوس تزازمن تخون لومعلت دما اب زوريا وسانتات تماخلاي كوميتي نمزتاي ازست سراوي تግራይ اكسوم معلوم تغليص خبل تي بي اس صبصيبوم تميديا كابكسوم زرخمنا يحبريتا كبل اب زرغحو زينا تي دحر من وحشمت تادس وردن فلما اوان استخايده اخيبان زم حلالفو زلو وسانن مملاس نبار منغست تግራይ اب هلاو سممع بريتوريان اب شمت بريزيدنت تادس وردن حوسو اب اواناوي قدستو اجنداتات قوام كحزن انفتك قمطنيوم منغستي نهزبيو افت هزبي بزحات الرأيان اتحساسبان زلو والو تግራይ ناي حباريا زحازو الرأيا بزي قدس كي تشقرره كله تግራዋይ زنبر الله تግራይ كنفتر لنا منغستن خلو صلال كخون اللو زبل قوام زلو بريزيدنت بدن بهوحات مغوس زرخبه اي مسلن يبل اتميديا بريزيدنت ادسه دحري ابدي سببا صنيحون مقله مملاسو بوغنتي ودب سناي كم زي قطمو كابعلاو مغلصت ودبن نت مغلصي مسرت غيرو كابزو بزلو ناي لعل حاد ساعه مبرهن مردا يكال ازي كمزين كلو هوحات بدكتور دبرصيون زمرح زنبرم ناي قدم كللاو منغستي سلطانو كركب وسينو ليلاي تي في حبيرلو تميديا ابخصوم اخيبا ماخلاي كوميتي كسالت زو على هوحات تمال ماسيو وعليو مززامو ززخاخره كوينو بوعلي بريتوريا استطايشم غزياو ممحدار تግራይ زبن سلطانو بقيعو قدم خوينات تግራይ زنبره بهراو كللاو منغست تግራይ سلطان منغستي كركب بابزحا دمصي كمز وسنم منጭታት ሊላይ ቲቪ حبيرم اتوسانه ب39 دغاف 4 تقاومن كلت دمص تعقبون كم صدق زحبرو منጭታት تميديا لعلو تازست سراوي تግራይ بزعبا توسانو مبرهي كوهابوم نابكسوم تصويع متاوم طقيسوم افتني حبر اخيبا نتوسانه زي دغفو لعلو تازست سراوي تግራይ وسانوم كخلصو كمحصنوم تخولتات كم زلو استغلص خوينو بقدامنت منيستر ابي احمد اصدقنت سلطانو نحد عمس تناوحلو بريزيدنت غزياو ممحدار تግራይ ليتنار جنرال تادس وردم افتنه هوحاتن ازست سراوي تግራይን حبراو اخيبا خمزي يساتف ليلاي تي في رخيبه يزبل حبريتا ملخت اتي هوحات لو مزوسنو وسانه نتግራይ نامناي كينات منقد زمرح يكبلو ليلاي تي في ززراروم نبرات ابالات ماخلاي كوميتي تودب سخفتهم غليصوم وسانه هوحات دكتور دبرصيون بقطتا بريزيدنت دي يخغبر ويس متعر رايو خغبر جن نصر حبريتا ايترخبنلو يبل اتي ميديام حتى تنتجل دحرت بناي عبدان وسانه ايخولن بزبر راسي لعلوي مريحنت ودب سمرت برهانه قبر يسوس زرغو صحف ازراراب خوينو امسيلوم ات صحف كم زيبل جل دحرت لوعلاو غزات وسن تግራይ مخبار يخون تمزابلاي وغناتنا نامنور مملاس زملكت كند فرط افتخون اجندا حزبي زيبلو جليوم ناي وغح صبح دليتو كمين بعلين جلين كاب تحتاتنت يملت زبل طرحيوم از جل قيد بتخن بحزب تግራይን عالم لخ حبرت سبن استفن فن حسور جليوم جل دحرت بحق استسرزت هوحات بوليتيكالي زودقتن استسعرتن حزباوي قبلنت زسانت رؤيه عالماوي بوليتيكا نصرت زيبلا دمن اسيست يازيت صقب حزبي ناغوا نصو اب سلطان كنبروز دوليو زرفت مرحت زمرحوا كاوكينات وصاي كالم ممارصم حساب زي يخلو نبار حزبي زينتايوم نسلطان كبلو مسጨፍጨፍت حزبنا زغونو شعبيان فانون بشمصندو تلافينوم داغماي نغاريت كينات يغسملوم نتي استشنفن استفنفنن جوجل كابستقبرل غدغاد نخوصن رؤسو نخقنعن ات تجميرو زنبر تسفا زهب ناي لوطي افافنت كعصوس غبره جنرال تادس ورده مخانو زرسع يكونن انتخونه ግን ات ዝፈጸመ ጥፋት ተመሊሱ ንባዕሉ ክበልዑ ጫፍ በጽሑ ከም ዘሎ ከዚ ታደሰ በግልጽ ይዝራአዮ ይመስል ስለዚ በታደሰ ወረደ ዝምራሕ መንግስቲ ሕሉፍ ጌጋታቱ በቁልጥፍ አሪሙ ኩሉ ትግራዋይ አጎኑ ከሰልፍ ዘየዳግም ስጉምት በሙሳድ መንግስትነት ትግራይ ክዕቅብን ካብ ግዳማውያን ኃይልታት ክከላኸልን ትጽቢት ይግበር ፍንፍን ጉጅለ ድሕረት ንባዕሉን መንበር ስልጣኑን ልዕሊ ሃላዎት ህዝብ ትግራይ ሰሪዑ ንዳግማይ ጽንተት ይዳለሎም ابز حلفه منم زي تدالولو زاتو خينات حزبنا كچفچفن كصنتن زغبرو كياكل بسالا مسواعت ملامل مناسي تግራይ استختمه وعلي بريتوريا كفرسن مش شعبيا فانون زامسلو چفچفت تلافينو داغماي كينات كولعن وسينلوم كابزين دحار بزدحر جلنا تمرح زرغاغص عوت كونه سلامي كلن حزب تግራይ مئنت زدحر جله زريفو زاكو هافتن مئنت سلطانون كبل
ተደጋጋሚ ዓቕሚ ትግራይን ሓድነትናን ዝበታትን ዘሎ ጉጅለ ናብ መሬት ትግራይ ዝጽዋዕ ዘሎ ኩናት ይኣክል ኢልካ ዝመጽእ ዘሎ መከራ ኣይንቕበልን ብምባል ተልዓል ሰላም ብሕታው መማረጺ ብምዃኑ ሰላምካ ብምብራኽ ኩሎም ዘይተመለሱ ሕቶታት ብሰላማዊ መንገዲ ክፍትሑ ተቓለስ ስለዚ ሕዚ ይዕርዩ ከይረፈደም ጀነራል ታደሰ እዘን ስዕባ ስጉምትታት ብቕልጡፍ ክትወስድ ይግባእ ክብል ነቲ ፕሬዚደንት ምኽሪ ሓሳብ ሂቦም ሓደም ሰራዊት ካብ ጉጅለ ድሕረትን ዝኾነ ፖለቲካዊ ምንቅስቓስ ክርሕቕን ኣብ ናይ ባዕሉ ተልእኾ ከተኩርን ካብ ዝወፃኢ ንዝኽየዱ ውልቀ ኣመራርሓ ሰራዊት ፈሊኻ ናብ ህዝቢ ንኽቃልዑን ተመጣጣኒ ስጉምቲ ምውሳድን ክልተ እዚ ሕዚ ዘሎ ጉጅለም ድሕረ ዝተጎበጠ ካብቲ በቲንካ ንኹሎም ተጋሩ ዘካተተ ሓቋፍ መንግስቲ ክመስረት ምግባር በዘጋጣሚ ካብ ተልእኾኦም ወፃኢ መፈጸምቲ ጉጅለ ድሕረት ዝኾኑ ኣባላት ካቢኔ ምእንተ ህላው ህዝቢ ኢልካ ክልዓሉ ምግባር ሰለስተም ቅድሚ ሕዚ ተጀሚሩ ብጉጅለ ድሕረት ኣነ ዘይባረኽክዎ ብዝብል ዝተኾለፈ ህዝቢ ናይ መረበቱ ናይ ምምላስ ምንቅስቓስ ክረምቲ ከይኣተወ ክጅመር ክግበር ኣርባዕተ በዚ ጉጅለ ዝተጀመረ ጽምዶ ኾነ ጥምዶ ጠጠው ንኽብል ብቕልጡፍ ብሚድያ ወፂኻ ምዋጅ ኣብዚ ተሳትፎ ዘለዎም ሓሻኽር ጉጅለ ድሕረት ኣብ ትሕቲ ሕጊ ይውዓሉ ብሽም ጽምዶ ዝዘረፍዎ ሃፍቲ እውን ብሕጊ ክሕቶት ይገበር እዚ ማዕለያ ዘይብሉ ዝተጓሓለ ሃፍቲ ናብ ህዝቢ ረብሓ ክውዕል ምግባር ሓሙሽተ ምስ ፌደራል መንግስቲ ዘሎ ርክብ ይጠናኸር ኩለ መዳይ ርክብ ብዘይ ስኽፍታ ብምጅማር ኣብ ትግራይ ዝረአ ዘሎ ማሕበረ ኢኮኖሚያዊ ቅልውላው ክፍትሑን እቲ ጉጅለ ዝሕበአሎም ዘለው ዘይተመለሱ ሕቶታት ክፍትሑ ብጥቡቕ ዲሲፕሊን ስራሕ ምጅማር ሽድሽተም ኣብ ትግራይ ኩሉ ትግራዋይ ዘሳተፈ ዲሞክራሲያዊ መንግስቲ ብመረፃ ንኽምስረት ንመረፃ ምቹው ኩነታት ፍጠር ኣብ መወዳእታ ህዝቢ ትግራይ መንእሰይ ትግራይ ሰራዊት ትግራይ ብፍላይ በቲ ድሕር ጉጅለ ዝህቀን ዘሎ ኩናት ዓይናትካን ንስድሮኦም ኣብ ውሕስ ቦታ ቀሚጦም ንባዕሉ ድማ ህዝብን መንእሰይን ድፋዕ ብምግባር ክልኩስዎ ኣብ ዝዳለውሉ ዘለው ኩናት ምርጫኻ ሰላም ብምግባር እምቢ ንኩናት በል ይብል እቲ ብርሃነ ገብረ ኢየሱስ ኣባል ፈጻሚ ጉዳያትን ሓላፊ ሚድያን ኮሙኒኬሽንን ውድብ ስምረት ዝጽሓፎ ጽሑፍ ዜና ዝዕለት በዚ ፍጻም